مساء الخير متابعينا واهلا وسهلا فيكم. ان شاء الله في هذا الفيديو سنتابع السيناريوهات المقترحه امام البنك الفيدرالي، حيث تتابع اسواق العملات اليوم الاربعاء باهتمام وحرص كبير صدور قرارات الفيدرالي الامريكي بشان السياسه النقديه والتي سيعقبها المؤتمر الصحفي لمحافظ البنك جيروم باول للتعليق على هذه القرارات، وهو ما سيكون له تأثير قوي بتداول الدولار الأمريكي أمام العملات وبعض السلع الأخرى كالذهب وأسواق الأسهم الأمريكية وأسواق العملات الرقمية. نبدأها بالأوضاع الاقتصادية. منذ اجتماع الفيدرالي الأمريكي خلال شهر سبتمبر الماضي ظهرت العديد من البيانات الاقتصادية المهمة والتي كان لها تأثير قوي على تحركات الدولار الأمريكي، على رأسها بيانات التضخم. بالنظر إلى تلك البيانات نجد أن مؤشر التضخم الأمريكي سجل ارتفاعا نحو 8.2% خلال شهر سبتمبر الماضي، بأعلى من توقعات الأسواق التي أشارت إلى تسجيل 8.1%. على صعيد سوق العمل، شهدت بيانات سوق العمل الأمريكي تحسنا قويا، حيث ارتفع مؤشر التغير في التوظيف بالقطاع الزراعي بواقع 263 ألف وظيفة خلال شهر سبتمبر، بأفضل من توقعات الأسواق التي أشارت إلى ارتفاع المؤشر نحو 248 ألف وظيفة. في الوقت ذاته استقرت معدلات البطالة الأمريكية عند مستويات 3.5% بأفضل من توقعات الأسواق والتي سجلت نحو 3.7%. بالتالي فإن إيجابية بيانات التضخم وسوق العمل وتجاوزها لتوقعات الأسواق ستزيد من الضغط على الفيدرالي الأمريكي للاستمرار بتسريع وتيرة التشديد النقدي. تصريحات أعضاء الفيدرالي الأمريكي نحو قرار الفائدة. مالت نبرة تصريحات الكثير من أعضاء الفيدرالي الأمريكي خلال الفترة الماضية نحو الاستمرار في تسريع وتيرة التشديد النقدي للسيطرة على التضخم، وخاصة مع استمرار تحسن أوضاع سوق العمل وعدم تضرره بقوة من رفع الفائدة خلال الاجتماعات الماضية. لكن هناك بعض من الأعضاء الذين أكدوا على ضرورة التريث وعدم رفع الفائدة بوتيرة متسارعة حتى لا يحدث ركود اقتصادي قوي. السيناريوهات المتوقعة لقرار الفيدرالي الأمريكي المرتقب اليوم. سيناريوهات الفيدرالي تتمثل اليوم في 3 سيناريوهات. السيناريو الأول يتمثل في قيام البنك الاحتياطي برفع معدلات الفائدة نحو 75 نقطة أساس في هذا الاجتماع، ولكن بيان الفائدة والمؤتمر الصحفي لمحافظ البنك قد يتحدث عن مخاوف حيال تباطؤ الاقتصاد وربما تلميحات قوية نحو إبطاء وتيرة رفع الفائدة خلال الفترة المقبلة. هذا السيناريو سيكون له تأثير سلبي على الدولار بشكل واضح، وعلى النقيض يشهد سوق العملات ارتفاعا لكل من الذهب والعملات الرقمية، وهو السيناريو المرجح حاليا. بينما السيناريو الثاني ويتوقع فيه قيام الفيدرالي الأمريكي برفع معدلات الفائدة 75 نقطة أساس، مع مواصلة الفيدرالي الأمريكي تأكيده على استمرار السياسة النقدية التشددية، وأنه سيرفع الفائدة بقوة للسيطرة على التضخم المرتفع. وهذا السيناريو قد يحدث ولكن ليس مستبعدا في ضوء البيانات الاقتصادية الأخيرة، حيث يقدم هذا السيناريو دعما قويا للدولار الأمريكي، وبالتالي سيكون له تأثير سلبي على الذهب والعملات الرقمية. بينما السيناريو الثالث والأخير هو قيام الفيدرالي الأمريكي برفع معدلات الفائدة ولكن بمعدل 50 نقطة أساس فقط، ويكون حديث جيروم باول منصبا على التباطؤ الاقتصادي وتضرر الاقتصاد من رفع معدلات الفائدة خلال الفترة الماضية، وخاصة أن الاقتصاد يتجه نحو ركود معتدل وفقا لتوقعات البنوك الكبرى. هذا السيناريو قد يكون له تأثير سلبي قوي للغاية على تحركات الدولار، وعلى العكس سيرتفع كل من الذهب والعملات الرقمية بشكل كبير في حال تم تحقيق هذا السيناريو. هذه كانت أهم السيناريوهات المرتقبة من قبل الفيدرالي الأمريكي الذي سيصدر قرار الفائدة اليوم الأربعاء. نتمنى التوفيق لجميع المتداولين. كنت معكم أنا وسام المصري من قسم الأخبار لمجموعة سليم.